بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبروك الأداء للكابتن حسام. مبروك للاعيبة منتخب مصر. مبروك للجهاز الفني ومبروك طبعا للشعب المصري. الشكل قدام منتخب اسبانيا رقم 1 في التصنيف العالمي. احنا كده من وجهة نظري احنا عملنا حاجة بقالنا فترة ما شفناهاش. يعني اول ماتش، انا سيبك من الماتش اللي فات، الماتش ده فيه كل حاجة، فيه كل الاستفادة: جري، ضغط، انتشار، استلام، تسلم، تغطية، كرة في العارضة لينا الشوط الاولاني بتاعت مرموش. بس هنا بقى لينا وقفة. ايه الوقفة؟ اول هام هنتكلم على شوية حاجات فنية لو حصلت كنا بقينا احسن من كده وكنا ممكن هدفنا. ازاي؟ الشوط الاولاني انت طلعت امام عاشور بين الشوطين ليه؟ ونزلت تريزيجيه ليه؟ مش عارف. مع ان عايز تنزل تريزيجيه طلع زيزو. طلع زيزو، انا بقولها لك وش اهو، طلع زيزو اللي ملوش اي لمسات ولا بتاع. والماتش اللي فات عشان الباك ليفت اللي هو اصلا ما جاش بتاع السعوديه، فانتوا كلكم وزيزو رجع مستواه. فلازم احنا بنتكلم دايما للصالح العام لمنتخب مصر ولحسام حسن. يعني انت يا حسام بتحب زيزو اكتر ما بتحب مصلحتك، ما زيزو ده ممكن يمشيك. يعني ممكن في فتره من فترات يمشيك لانك انت مصمم عليه، مش عارف ليه. ازاي يلعب ده 86 دقيقه؟ امام عاشور الشوط الاولاني الوحيد اللي بيقف على الكوره في نص الملعب هو ومهند لاشين، عامل لك شكل، وبيلعب مع مرموش ومرموش بيلعب معاه. دي حاجه. تاني حاجه لازم تلعب براس حربه ايا كان بقى، مصطفى محمد، ناصر منسي. لازم تلعب وتسيب في المباريات اللي زي دي، تسيب مرموش فري، تسيبه فري، ما تقيدوش وتخلي الاثنين. هو بيبقى كويس قوي لما كان بينزل ويستلم ويروح بوشه على الجون. فانت خلي مصطفى محمد او ناصر منسي وتلاعب تحتيه مرموش. دي حاجه. تالت حاجه برضو، انت مصمم ليه على حمدي فتحي؟ الراجل مش حتته وبرضو بتلعبه وهو مفكر نفسه ان هو بيلعب في الدلنجات. دخل في الراجل دخله ايه يا عم، وداخل يتخانق وفاتح صدره وبعدين يطرد لك. اردر ده كان ماتش رسمي يعني. انت يعني انت واخد المساكين ليه؟ واخد حسام عبد المجيد ليه؟ واخد الناس دي ليه؟ ما هو انت بتجرب. ما هو انت لازم تدي الثقه للعيبه اللي هي بتلعب في اماكنها. حمدي فتحي بيلعب في نص الملعب، لا يمكن يلعب على مهند ولا على مروان ولا على امام. بس انت عشان بتحبه اختلقت له المكان ده او المركز ده. ما ينفعش، مش على حساب منتخب مصر. لا هو ولا زيزو ولا تريزيجيه كان بدأ الشوط الثاني، ولو بدأ يبدأ مكان زيزو. ولازم من الشوط الثاني تلعب بمصطفى محمد. لازم الف ب كوره يا جدعان عشان تدي مساحه، لانك انت مش هتلعب كوره اللي هي ايه، يمين وشمال واستحواذ وتعمل عمق. مفيش الكلام ده. انت عايز كوره تقطعها تديها لمرموش، يكون في واحد قدامه يجري ويوسع له السكه، يا مرموش يروح بيها هو يجيب جون، يا يعملها معاه يخليه يروح يجيب جون. فانا ما اعرفش، ولكن هي بس النقط البسيطه دي. النقط البسيطه دي يعني الشوط الاولاني احمد فتوح ده لعيب من العيار التقيل، لعيب كوره، كان هو نجم الشوط الاولاني بلا منازع. يجي بعديه على طول مهند لاشين. الشوط الثاني مصطفى شوبير بلا منازع، كان بيلعب فريق اسبانيا لوحده، شايل 5 انفرادات. 5 انفرادات بالرجل وبالايد ده حتى الفاول يا راجل حط ايده فيها جت في العرض، لو ما حطش ايده فيها كان الجول. فاحنا طبعا استفدنا استفاده، بس في حاجات بس نقط كده بسيطه لازم تتعالج. لازم تتعالج. نلعب براس حربه وسيب مرموش تحتيه، ودي فرصه. صلاح مش موجود، ادي الثقه للناس دي. يعني في وجود صلاح انت طبعا لازم صلاح هيلعب، ومحدش يقول لي بقى هيثم حسن، ومحدش يقول لي زيزو. الكبير كبير والمكان. واحنا يعني النهارده لو صلاح بيلعب النهارده يعمل لك جونين او يجيب لك جون، لان هي دي ماتشاته. في ناس بتستخبى في الماتشات دي، في ناس الماتشات دي مش بتاعتها.
واخد بالك؟ كل التقدير والاحترام لهيثم حسن، خامه كويسه وكل حاجه، بس اللي جان الماتش اللي فات طلعت ده السعوديه يا جدعان. ده بيلعب على يعني الباكين اللي كانوا بيلعبوا للاسف اول مره تلاقيهم بيلعبوا كوره، ده مش عارفين يقفوا في الديفنس. يعني هم مش عارفين يقفوا، يبقى هيلعبوا كوره ازاي؟ ولا هيلعبوا على ده ولا على ده ازاي؟ فيا ريت بس الجماهير مصر ما تسمعش كلام اللجان اللي هي اصلا مستقصده صلاح، وانتوا عارفين مستقصدينه ليه، وتهيجوا مع اللجان التانية عشان ان هو ده يقول لك الاسطوره من عندنا. لا، ده اسطوره غصب عن اي حد. وهو احنا النهارده في ماتش تقيل زي ده كان لازم حد يقف على الكرة زي صلاح، لازم يديك الثقة حتى لو هو مش في مستواه، بس وقفته في الملعب بألف واحد من اللي انتوا اصلا عمالين تمجدوا فيهم. اللي انتوا تمجدوا فيهم كلهم كدابين، كلهم هجاصين، مع ان فيهم خامات كويسة، ولكن انتوا بتدوا للناس اكتر عشان انتوا مش عايزين تشوفوا صلاح في المنتخب. لا، صلاح هو بالامانه هو، وبعد كده يجي اي حد تاني. فانا بس كنت حابب اقول الكلام ده، بقول لحسام حسن احلى حاجه النهارده اللي هو ان احنا ما خسرناش، برغم ان اخر 5 دقايق اتطرد حمدي فتحي، انت غيرت ودافعت عشان تحافظ على التعادل، والتعادل مش وحش طبعا، كويس جدا جدا في ظل ان انت رقم 29 على العالم بتلاعب رقم 1 على العالم. فالنهارده هي بس شويه النقط الفنيه دي، والله العظيم كنا ممكن نكسب. امام عاشور ما يخرجش، مفيش مجامله في التشكيل انك تلاعب تريزيجيه وتلاعب زيزو 86 دقيقه وتلاعب حمدي فتحي مساك. يعني انت لو بدات بمساك زي حسام عبد المجيد او رامي ربيعه جنب ياسر ابراهيم، الشكل كان هيبقى احسن من كده. في نص الملعب امام عاشور ما خرجش، الشكل كان هيبقى احسن من كده. لعبت براس حربه وتحتيه مرموش واي حد من نص الملعب بقى، تريزيجيه، اسلام عيسى، اي حد، الدنيا كانت هتمشي. انما بالمجاملات اللي انت عملتها دي ضيعت منك الفوز. مبروك لمصر على التعادل مع المصنف الاول عالميا. السلام عليكم.